الألف ولف ما نظمته بترتيب، الألف ولف ما نظمته بترتيب، ألفية تكرم عن الهزل والعيب، أرقابها روس الطوالة المراقيب، بسم الله الرحمن في مبتداها والباب، وجهك يا كريمة العطايا لا فرعت عوج ضلوع النوايا، في موقف خلقك حفاة عرايا، اغفر ذنوب المسلمين وخطاها، واتا تسمع يا عطيب الضرايب نصيحتي، لو كنت ماني بشايب لا شك جربت العنا والمصايب، دنيا تقلب ما عرفنا مداها، والثاثنيت النفس عم اشتهاها، مديتها بالصبر والله عطاها، هني من هو فالرذيله عصاها، خالف رضا نفسه وخالف هواها، والجيم جارك لا يشوف المذله عليه، لا ترضى من الربع زله، شيء ثناه ومدها الطيب كله، ترى النبي وصل بشرف قصراها، والحى حلال ام اليتيم الضعيفه، لا تاكله تندم عليه وتعيفه، حذراك من مال اليتيم ورغيفه يغنيك، من نزل تبارك وطاها، والخاء خلك في طريقك محايد، لا شفت مصيود انت وطاها صايد، الناس تربطهم سلوم وعوايد، فكر وميز كلمتك وش وراها، والدال دور فالمنازل منازل، منزلك لا ياتي مع القوم نازل، وليا تحداك الردي لا تنازل، خل الردي واهل الردا في رداها، والذال ذمه للفعول المديحه، عز الله انه ذنب واكبر فضيحه، حذراك من ذم الوجيه الفليحه، عيب على الرجال يهضم نباها، ورى رفيقك لا نصاك وتعدى، غيرك فلازم للزوم التصدى، حتى لو انه قد خذلك وتردى، القوم تكرم من نزل في حماها، والزازلات الرفيق الصدوقي لا تحتسبها، لو تلوح البروقي عند السنافي ما تضيع الحقوقي، احلم عليه وعند ربك جزاها، والسين سمه درب من صد عنك، خله يروح ولا يجي الصد منك، خص اللي ياما اختلف فيها ظنك، من يتبع المقفينة يتعب وراها، والسين شاور وخذ منشور غيرك، حتى لو انشورك مريح ضميرك، واختار من بين الأوادم شويرك، رجلا يميز كلمتك لا بداها، وصى صلاتك لا تضيع صلاتك، حافظ عليها لجل تنعم حياتك بإذن الولي، تلقى الجزاء في مماتك، فالقبر ترقد مستريح بضياها، وضى ضيوفك ضفهم في ظلالك، مد الشحم والطيب وانحرى ادلالك، واصرف على كلمة نعم من حلالك، قلط عشا الضيفان واكرم الحاها، وطى طاعة والدينك تزيدك، ما تفعله في والدينك رصيدك تشوف فعلك، فالعيال وحفيدك يعمل بما تعمل ويتبع أخطاها، وضى ظنك حسنه في عباده، لا تظلم الغافل وتجرح فؤاده جرح الظليمة، وين تلقى ضماده نهيك عن سوء الظنون أو بلاها، والعين عدل الميل ما يعتدلك، ما يعتدل لو جبت بعضك وكلك غرل عن الشيطان، وامرح محلك ناس حرمها الله وناس عطاها، والغين غادر مجلس الشك والريب، وابعد عن اللي يشذبون العراقيب، لابد ما تلقى بدلهم معازيب، قوم تلبي مطلب اللي نصاها، والفاء في درب المراجل توقع، خلك ثقيل ولا تطير وتوقع، وعلى كتاب الصمت لازم توقع، الصمت سل أهراب حمن شراها، والقاف قدر وجه خالك وعمك، تكسب رضا الشايب وتكسب رضا أمك مهما حصل، يبقوا لحمك ودمك، أوصيك برضا الوالدين ورضاها، والكاف كن الغيظ لا تترك الغيظ، يرسم على وجهك علامات ويفيض، ودمع خطأ عواض تقدير لمعيض بعد بعيد، وزلتها لا تراها، واللام لا جيت المجالس تونى، الصمت يدرك غاية اللي تمنى من يلزم، الصمت الكثير يتهنى، الصمت هامه والحكيم اعتلاها، والميم ما طالت رقاب الأذلة اللي تجي خناقها في محله، يدعس عليها بالكلام وتجله غلطان، من عش الضيوف ودعاها، والنون نفسك عزها بالمعزه، منها نفسه بالمهونه تكزه، يبطي عظم ما لزها لو تلزه، يموت غبن وحاجتها ما قضاها، والها هذه يوم ربي عطاني نصيحة غلفتها، بالمعاني غنيتها يا طيبين المجاني رفعتها، والله رفع مستواها، والواو واقف في رجا رحمة الله اللي بعفوه يغفر الذنب كله، أرجوه لطفه والتجي تحظ لها اللي عروشه فوق سابع سماها، والياء يلي تأتلون الجهامة، صلوا على اللي خصنا في سلامة شفيعنا، لاجة نهار القيامة خير الأنام وصفوة الخلق طه، خير الأنام وصفوة الخلق.